تسريبات ماليه. اشنا هي التسريبات الماليه؟ هي كاينين شي حوايج كنديروهم يوميا وما كنحسوش بهم، ما كنحسوش بقيمة هذيك الحاجة اللي مشات لينا يوميا، كتمشي من الميزانية ديالنا وما كنحسوش بها، كتسمى تسريبات. هي كدوز بشوية من تحت منك وانت ما عارفش، تبدا غادي تجي تشوف تلقى راسك تقول وفين مشاو هاد الفلوس. اولا قهوة الصباح بالنسبة للنساء او الرجال، النساء كيبغيو معاها شي حاجة والرجال كيبغيو معاها شي حاجة. هاد قهوة الصباح الا فكرتي مزيان يوميا كتحط الثمن ديال هاد القهوة الصباح معاها شي حاجة ضروري. شحال كتساوي في الشهر؟ ضرب الحسبة وشوف شحال كتساوي في الشهر. يوميا كتحط هاد السومه هادي، ضربها في الشهر. اما الا ضربتيها في السنة كتساوي الكثير، وتقدر تجيب لك شي حاجة انت محتاجها في الدار ديالك، اولا محتاجها تجيبها لوليداتك، ولا محتاجها انت لراسك. ثانيا دراهم مسربه هنا وهناك. شنو هي دراهم مسربه؟ هي نفس التسريبات اللي عندنا المالية، هي هذه تسريبات دراهم هنا وهناك. تقدر باغي تشري شي حاجة غتاخدها بهذا الثمن، غتمشي لبلاصه اخرى غتلقاها بثمن اخر قل من هذاك الثمن. اذا شنو خاصك دير؟ خاصك تشوف هنا وهنا وهنا عاد تاخذ الحاجة، ونفس ربما نفس ال qualité او احسن غتلقاها في بلاصة اخرى غادي تاخذها بثمن قليل. اما الا جيتي غير ساومتي وشريتي غتلقى شحال من دراهم مشات لك في هذيك اللي ما درتيش وما قلبتيش وما شتيش هنا وهنا وهنا وهنا. ثالثا فواتير شهرية. هاد الفواتير الشهرية كنخلصوها يوميا، الماء الضوء هادو ضروري، شهرية عفوا شهرية كنخلصوا الماء والضوء. شنو اللي فيها حتى هي تسريبات؟ هي مني كتشارجي التليفون ديالك خاصك تحيد ال prise، الا ما حيدتيش كيبقى الضوء كيجر. بالنسبة للفران حتى هو الطيبي خاصك تحيدي ليه ال prise ديالو. بالنسبة المهم كاع البريزات كاملين بالاخص في الليل ضروري خصهم يتحيدوا. وانتم كتشوفوا الله يستر الكوارث، الله يحفظنا. الشارجورات والماء. الماء عندك شي نقطة كتسيل لك في الروبيني او في شي انبوب ديال الماء دايز، كيبقى دوك القطرات قطرات قطرات وانت ما كتحسيش، وانت ما باغاش تجيبي ال plombier باش يصايبها، كيبقى داكشي يوميا يوميا يوميا. مني كتجي تشوفي في الشهر كتلقاي هذيك الفاتورة تزادت. هي باش تجيبي معلم وتحيديه لك هذاك ال fuite كتبقاي بشوية لا بلاتي لا بلاتي حتى تتصيبي راسك هاد الفواتير تزادوا عليك، بدل فاش تخلصيهم عادي وداكشي اللي جاك تخلصيه بهاد الفويتات هادو كتخلصي اكثر. كنتمنى التسريبات هادو المالية الواحد يرد فيهم البال. بالنسبة لقهوه الصباح، بالنسبة للرجال او العيالات كنتمنى يردوا البال اشنو كيصرفوا اشنو كيمشي ليهم في هذيك قهوة الصباح. راه بلا ما كتحس على الاقل اقل 10 دراهم في النهار، هذه غير القهوة عاد معها شي حاجة اخرى. الا ضربتيها في الشهر انت عارف، الا ضربتيها في السنة راك انت عارف. المهم هاد قهوة الصباح نحاولوا ما امكن ماشي يوميا، واحد مرة يتكيس على المال ديالو اللي رزقه الله ويقول بسم الله يا ربي تجعل فيه البركة، ويحاول هاد التسريبات هادو ما يديرهمش، يرد لهم البال.